وصلنا اليوم الثاني في إيطاليا، وطبعا اليوم أدواردو عازمنا على تقريبا أخذنا 3 ساعات السيارة اللي وصلنا. أدواردو, what do you think of this place? This place is a rural area. We are in the hills called Appennino, near one city called Piacenza. So this area is Appennino Piacentino. It is, as you can see, a rural area. There's a lot of farms, a lot of agricultural activities. And the restaurant we are going now, it is one agriculture farm. Okay. Handmade pasta every morning, early morning. Wow. And this is, I spoke with the owner, the second generation. طبعا أنا متحمس الحين، راح نجرب الأكل. طبعا عائلة هم تقريبا ثاني جيل، والأم من الصبح وهي تطبخ كل الطبخات. طبعا كل المكونات اللي تشوفونها كلها من عندهم من هنا من المزرعة. حياكم الله. طبعا هذول سكند جنريشن، الجيل الثاني. طبعا هذا بيتهم، وكل المنتوجات اللي تشوفونها كل الطبخ من مزرعتهم هني. طبعا راح تورينا الام الصبح البروسيجر اللي هي تسويه يوميا علشان تسوي الباستا. طبعا التورتيلي هي بتسوي لنا، بتورينا شنو البروسيس مالها يوميا تسويه من الصبح. الكيك والمخبوزات كل شيء قاعد يسوونه هني عندهم. صراحه ما فيني صبر اجرب الاكل. So they in any place here taglioline. طبعا هذا المكان من الساعة 6 الصباح الأم تقوم وطبعا تسوي البروسيس كلها كاملة. 5 ساعات تاخذ تشتغل هني الصبح تجهز الأكل حق اليوم كامل حق الطبخ. طبعا من 6 الصبح لين 11 ونص، وهي طبعا في هالمكان الاريا تجهز كل الأكل وبعدين توديه المطبخ عشان يكون جاهز حق كل اليوم. Every day. Wow. How they eat it? Because I've never tried it. It's kind of a bread with eggs inside. طبعا هذا ريكوتا تشيز مع بيض، وطبعا مع شوية خضرة وخضرة. خلينا نجربه. Let me try with the one with the goat. طبعا هذا جبنة الماعز نجربها. طبعا أنا من عشاق الجبن صراحة. قول بسم الله. واو فيري نايس. كل شيء لما يكون اورجانيك غير طعمه يكون. لما الموضوع يكون اورجانيك وانتاج المزرعه طعم خيالي طبعا. يا سلام يا سلام. try with this one now. ايش فيني انا قاعد اتكلم انجليزي. بجرب هالقطعه. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يا ناس طعم ثاني خرافي صراحه. نجرب هذا. I will try it. Very strange, but this is the... Wow, very nice. طبعا نوصل حق هذا روكوتا تشيز وخضرة نجربه. واو لذيذ بمعنى الكلمة، معطيه طعم صراحة خرافي. أنا ما أبي أثقل بالأكل، أجرب كل شيء لأن فيه أكل وايد جاي في الطريق، بس صراحة الأجبان ولا غلطة. طبعا هذا مع الريكوتا والسبينت مثل ما شفته، والأم تطبخها من الساعة 6 الصبح تجهزه لين الساعة 11 يكون جاهز. Let's start. I will put some parmesan cheese on the top. بنحط شوي parmesan cheese ونجربه، نقول بسم الله. واو. الطعم خرافي، يعني مو يا سلام يا سلام، ألف يا سلام يا سلام. شيء outstanding. very nice, very delicious. طبعا من الصبح هذا شيء، يعني هاي الباستا مسوينها اليوم الصبح، الام مسويتها بيدها. وشوفوا داخل طبعا تلاحظون في السبينش والريكوتا تشيز، وانا حطيت عليه بارميزان تشيز ان ذا توب. صراحه روعه. طبعا ابى اقول لكم شيء عن ادواردو. طبعا انا قلت لكم هو مصمم واركيتكت الحلوه حق الاكل ونفس هالاماكن. راح احط حسابه وراح تتواصلون معاه.
One is a typical pasta, one of the typical pasta they do here, called tagliorini, and with the mushrooms. With the mushrooms, huh? Okay, let's That's it. try it. ايوه. وانا احب البارميزان تشيز، نحط شوي بارميزان تشيز عليه. بسم الله. طبعا الباستا مثل ما لاحظتوا الام تسويها من 6 الصبح، وطبعا مع المشروم. So Eduardo, tell me which the best dish, Italian dish you like the Oh, most? no. You cannot name it? No. Like, give me 4 or 5. No. ادواردو شنو الطبق اللي انت تحبه؟ احسن طبق ايطالي؟ قال لي فهد ما هني ما تقدر تقول، راح تجربون اكل ثاني مختلف وطعم ثاني بعد واحلى بعد. Very nice. So this is nice for us. We travel in this country and we discover. So I'm traveling a lot, but I can say I know 10% maybe Wow. of the whole. Wow. Because Thank you Eduardo for a wonderful place. Thank you. طبعا ادواردو شرح لي عن هذا الطبق، طبعا قديم لمئات السنين، طبعا عباره عن باستا مع خبز كانوا يقدمونها حق وطبعا مع توميتو صوص يقدمونها حق الفقراء. Please try. traditional poor food from the ancient time. واو. طبعا اول مره اجرب باستا مع خبز، ميكس مع خبز، هاي شيء جديد، طبعا مع توميتو صوص. بسم الله الرحمن الرحيم. مع انها يعني شوفوا شلون قديمه وكانوا اكله الفقراء، طبعا باستا مع خبز مع توميتو صوص، بس جدا لذيذه جدا لذيذه. يا سلام يا سلام. سلام يا سلام. وصلنا حق اخر طبق، طبعا هذا اللي هو وايلد داك، وهذا وايلد تشيكن. يا correct. طبعا كل المنتجات اللي تشوفونها هني عندهم من مزرعتهم. بسم الله. يا سلام يا سلام، يا الله على الطعم. انتم تدرون مو باي حد يطبخ البط، البط يبي لها طريقه طبخ معينه، بصراحه لا زفر ولا شيء، طعمه خيالي. very nice. نجرب اللي هو الدجاج البري. بسم الله. really very delicious. شوفوا الخضرة والبطاط وكل شيء ترى من عندهم من المزرعة. Thank you Eduardo for the wonderful restaurant. We tried something new. A very nice family. They are cooking. You know, they are second generation here. Thank you a lot. Thank you. خليكم معاي وشوفوا المكان الثاني، ونشوفكم على خير. مع السلامة. This is his grandfather, huh? Yeah. Wow. He's your grandfather. طبعا ستيفانو صاحب المكان، صاحب المطعم، اللي ارحب في كل اخواننا العرب هني في مكاني في مطعمي، ومرحبا فيهم. ثانك يو. Grazie. واو. أنا في مكان صراحة يجنن بين الطبيعة والخضرة، صراحة ادواردو جايب لنا مكان روعة. This place is one area, one UNESCO area. Yeah. It's called the Langhe. It's very famous, as you can see, for the production of, there's a lot of vineyards, production of wine, very famous. Fantastic village surrounded the hills, historical place, full of culture. The typology of the food is really particular in this area. كلاوديو، طبعا هذا كلاوديو صاحب المكان، هني المزرعة كلها كاملة، طبعا كل شيء عندهم هني من الطبيعة من الخضرة، طبعا الأكل كله يجي من عندهم هني من المزارع، والحين إن شاء الله راح نجرب معاكم هالأكل اللذيذ. طبعا تشوفون هذه اللوحة من الحجر منقوشة نقش، والأسامي اللي دافعوا الحرب ضد ألمانيا، اللي ضد هتلر، وهذه الأسامي كلهم الناس اللي دافعوا عن المنطقة. طبعا انا في المطبخ مع شيف فينشينزو. ستيك تارتار
So with the Fassona cow, it's typical from Piemonte. اوكي. And we cut by knife, not with machine. Just big pieces, just little bit pepper. We serve it with, and this is one of typical dishes from Piemonte. Very good, very good. طبعا شرح لي الشيف قال لي في نوعين بسوي لك اياه طبقين، واحد اللحم يكون مع الترتر صوص ومع ميكس الفيجيتابلز طبعا مع خضره، والثاني اللي هو طبق اللي انا احبه اللي هو الكارباتشيو. From Piemonte. اوكي، هذه من منطقتهم اللي هي بيمونتي اللي هو زيت زيتون، طبعا ملح وفلفل اسود، والملح اللي بيستخدمونه طبعا من منطقه اسمها تشاربيا. صراحه انا ما عندي يعني مو بقادر انطر على تشوفوا هاي اللوحه الفنيه هذه، كل شيء عندهم طبعا اللحم، الخضره، الاكل اللي تشوفونه هني عندهم من مزرعتهم. طبعا هذه طريقه شلون يقصون الطريقه اللي حق الترتار، يقول لي تختلف طريقتها في القص، واللحم لازم يكون فريش طبعا مش مثلج، لازم يسويها طريقه وايد ضعيفه. طبعا هذه حق طريقه الكارباتشيو، لازم طبعا اللحم ما يكون مثلج، طبعا له طريقه خاصه، لازم يقصه قطع صغيره وضعيفه. فنان، بيس اوف ارت. قطع مثل ما قلت لكم، قطع سلايس خفيفه علشان يسوون الكارباتشيو. وقال لي الشيف لازم تكون ما تكون فروزن، لازم تكون فريش علشان يقدمها. طبعا تشوفونه يحط عليه هو اول شيء يفرده في المشين، وطبعا يضيف عليه شويه طحين عشان يقدر يفرده زياده، ومثل ما قال هو راح يقطعه بقطع رفيعه وايد يعني. تلاحظون كل دقيقة يحط طحين علشان يقدر يفرده زيادة. بعد لاحظتوا صار الطول أكثر، وكل الماكينة فيها كذا ليفل. طبعا يقول الحين يبي لها تقريبا دقيقتين بس علشان ما يبيها النوايد تكون جافة بس لمدة دقيقتين علشان يقدر يطبخها الطبخة اللي يبيها. اللي انتم تشوفونه الحين هذا التوبينج اللي راح يحطه في الباستا، سوسج طبعا بيحط سوسج، والوايت ميت عباره عن تشيكن، وربت اللي هو ارنب، وطبعا يسوون منه شوربه مع الخضره ومع طبعا الرز، وكله يخلطونه مع بعض هالمكونات علشان تشوفون هاي اللي موجوده الحين. ايوه، اخر شيء يحطون عليه بارميزان تشيز. طبعا بعد ما يخلص كل هالبروسيس، طبعا الصوص اللي يتم من اللحم هو اللي راح يضيفه طبعا على الباستا، اخر شيء يعطيها طعم. طبعا هذا راح يسوي لنا اياه طبعا ارفع شوي زياده، لانه بيستخدم طريقه ثانيه. طبعا هم يقول لي راح لازم طبعا في طريقتهم هنا يسوون الباستا يضيفون طبعا بياض البيض عشان يخلونه شوي كرانشي زياده. طبعا شوف كل هالمعدات طبعا حق this one will be a ravioli. Yes. بعد ما حشاها تلاحظون شلون يقفلها. اوكي. This is the plain. plain. It's called plain. واو. الحين بوريكم شلون طريقة التاليين، شلون راح يقصها، شلون يطويها. شفتوا لاحظتوا شلون يطويها؟ دائما يضيف عليها واو. Amazing. So we make portion like this. Yeah. شفتوا معاي في المطبخ شلون كانوا عدوا هالاكل كله كامل، والحين راح نبتدي نجرب الاكل. Please. Let's start. طبعا انتم لاحظتوا هو اللحم رو مش مطبوخ، الانجريدينتس طبعا بس ملح زيت زيتون، بس الطعم روعه خيالي صراحه. طبعا هاي النوع اللي يقول لي شرح لي ان نوع البقره هذه بس في هالمنطقه موجوده عندهم، وطبعا جربنا اللحم شيء خيالي صراحه، طعم روعه روعه روعه. طبعا كلاوديو فيجيتيريان ما ياكل لحم.
شيء غريب ان اللحم يكون مش مطبوخ وكذي بهاللذة صراحة، وجريدينتس بس ملح وزيت زيتون، بس الطعم شيء ثاني صراحة. طبعا تتذكرون امس كان في الحلقه اللي طافت جربنا الفيل، غير يختلف شوي الانجريدينتس، طبعا المنطقه عن منطقه تفرق في طريقه الطبخ. في ايطاليا هذا فيل مع انشوفيز، وطبعا يستخدمون معاه اللي هو صفار البيض، ما يستخدمون معاه مايونيز طبعا، بدون مايونيز. Let's start. يا بليز. طبعا صاحب المكان تخيلوا فيجيتيريان ما ياكل هالسوالف. طبعا هذا الصوص اللي مال الانشوفيز. Yeah, please. Thank you very much. طبعا يقول لي كلاوديو هذه يسوونها بالطريقه القديمه اللي يسوونها في ايطاليا، يستخدمون نفس الانجريدينتس طبعا، نفس الوصفه. واو فيري ديليشس. Very good. يا الطبق اللي جربناه امس كان وايد لذيذ، بس صراحه انا حبيت الطريقه اللي يسوونها بالطريقه القديمه، ما يستخدمون فيها مايونيز، يستخدمون فيها صفار البيض. صراحه روعه، وايد جدا جدا لطيفه. طبعا شفتوا معاي لما كنا مع الشيف في المطبخ شلون سوى بروسيس مال طبعا الباستا. Eduardo, if you can tell us, you know, the names of this pasta. The name is ravioli del pin. Plin is the way to cut the pasta when he used with his finger. Yes. And this is tagliarini. Tagliarini, because they cut, and then the way they say catti means tagliare, tagliarini. Tagliarini. So this is the reason. Okay, please. ترى أنا لاحظت أول ما جيت قال لي إدواردو منطقة على المنطقة يفرق الطعم، والمسميات تختلف عندهم هني في إيطاليا. كل منطقة لهم طريقة خاصة شلون يسوون فيها الباستا، فهذه صراحة روعة صراحة. حتى تذكرون شنو قلت لكم الداخل شنو محشية هي داخل؟ سوسج، وايت ميت اللي هو من التشيكن، ورابت اللي هو الأرنب. صراحة جدا لذيذ، وايد حلو. كلاوديو طبعا فيجيتيريان، فكل الأشياء اللي يطلبها الفيجيتابلز طبعا. صراحة أنا وايد عجبني المكان، جدا حلو، ينفع حق العائلة التي تسكن في هالمكان وتستمتع بالطبيعة، وكل هالمزارع مفتوحة قدامك وتجرب أحلى أكل عندهم. أنتوا لاحظوا معنا صاحبه، هذا صاحب المكان، بس هو قاعد صراحة عنده يعني ما يجامل، قال المطعم اللي قبل هالمطعم الانجريدينتس أحلى والطعم أحلى. صراحة أنا عندي الاثنين في نفس المستوى، بس أفضل طبعا المطعم الأول كان أحلى صراحة. Now it's called tagliarini, yeah? Tagliarini. بسم الله. يا سلام very delicious. طبعا هو يقول لي اللحم اللي هم يستخدمونه هني من طبعا البقر اللي عندهم هني اللي يتربى. كل ما اعتنوا في البقرة، كل ما اعطتهم كل شيء منها اللي هو الحليب وطبعا اللحم. طبعا استمتعت في المكان، ادواردو ما قصر ويانا وجابنا مكان جدا روعة من الطبيعة، من طبعا المكان جدا حلو، والاكل صراحة تجربة الاكل. ونشكر كلاوديو طبعا صاحب المكان على الضيافة الجميلة. تشاو، نشوفكم في حلقة ثانية. يا سلام. Ramen boom. Very good.